صباح النور والسرور. وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير، صحة عواشيركم، صحة عرافتكم، وربي يتقبل منا ومنكم أدعيتنا وصيامنا وقيامنا يا رب العالمين. Bon اليوم انا نضت بكري صباح، دوشت ودوشت ولدي، ومن بعد فتحت الدنيا خليتها تتنفس، حطيت شوية تكبيرات في التلفزيون تقدروا تسمعوهم. الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا. ما جيت نلم la chambre ونلم الصالون vite fait، لقيت الظهر اذن، eh ben صليت الظهر ومن بعد عقبت نشاف على الدنيا. هذه هي، نشفت الدنيا كامل درت عليها، ومن بعد نشفت شعري جبدته vite fait بهاد la brosse، ورحت عند جوزتي، كنا معروضين تما رايحين نفطرو تما، تبعوا معايا. Hello. Hi، واش راكي؟ عليك Ça va؟ لاباس؟ السلام عليكم، واش راكي؟ وصلت مع الأذان، وصلنا لقينا المغرب يأذن، donc فطرنا direct. دارت لنا في الفطور، كما راكم تشوفوا، دارت لنا جاري بيض، دارت لنا بوراك، ودارت لنا سلاطة وبروكلو مقلي. يعطيها الصحة وربي يجازيها إن شاء الله. الماكلة جات بنينة عسل. تاني كملناها بهذاك الدلاع البارد. الله الله. انا نضت غسلت الماعن vite fait، نحيتهم من الطريق، ومن بعد قالت لي انا حابة ندير سميهولي، قالت لي حابة ندير الكروكي. ايا قلت لها مالا خلي انا نديرهولك كيما يحب الخاطر ويشتي. كنت تما عقبت برك على ال potager منا، parce que على بالي بلي راح يزيد يطلع، ما حكيتوش مليح. عقبت هكا برك مسحه خفيفة، ومن بعد ورا ما كملت الكروكي عاودت غسلته مليح. هنا ال cuisinière تاني عقبت عليها وين يشوف حمد، ما طولتش معاها بزاف. طلعت للكبيشو تاعنا حنيت له تاني، حنيت له راسو و démarrit في الكروكي. الكروكي la recette تاعو معروفة، كيلا عظام كيلا سكر كيلا زيت، هذا ما كان. نديرو شوية le zeste تاع ال citron، نديرو رشه ملح، ونديرو تاني شكاره خميره. هذه هي la recette، ساهله ماهله خفيف ظريف. انا عجوزتي تحبو، تحب تفطر به صباح. Eh ben درته لها، كانت حابة ديرو ماهيش قادرة، قلت لها خلي انا نديرو ليك. درتو، طلعتو بال batteur، من بعد نوليو نحطو النواشف ونلمو بالفرينه. هذه هي la recette. العجينة عفوا لازم تكون ما تكونش جارية بزاف وما تكونش يابسة بزاف. دوك تشوفوها كيفاش تكون. كيما انا دات لي 5 كيسان فرينه، بصح هنايا كل وحده والفرينه تاعها شحال ما كيفاش تشرب. بداو ديروا نقولوا 3 كيسان الاولين، وبداو زيدوا بشوية حتى تشوفوا. كيما انا في الضربة الاولى درت 3 كيسان، من بعد زدت الكاس الرابع، ومن بعد زدت نص كاس وزدت نص كاس، eh ben حتى وصلت لي حتى ل5 كيسان. شوفوا لي، la texture تاع العجينة تكون شايحه، ما تكونش جارية بزاف، تتلم يعني. هذه هي القوام المناسب تاع العجينة تاع الكروكي. هذه هي. دوكا نروحو ندهنو البلاطو تاعنا تاع الزيت، نديرو هكا معاصم كيما نقولو المعصم تاع الكروكي. ما ديروهش رقيق بزاف وما ديروهش طويل. انا هنا ما درتش العظام بالعاني، عجوزتي، تحبو بال confiture. سما دركا واش حندير؟ حندير confiture من فوقها ونحي هادوك الحراف، déjà نحيتهم وهرستهم. شوفوا هكا درتهم دقداق من الفوق، نحطو لها من الفوق والسلام. هذا هو الكروكي اللي تحبو، ما نطيبهولهاش تاني على الجناب parce que يجيها يابس، سما هكا تحبوه هي طري. من بعد وليت حددت اللبسه تاع الزوج اللي راح يلبسها غدوه ان شاء الله، وبليت شوية حنة باش نحني لوليدي ان شاء الله تحن علينا الايام، عليا وعليكم وعلينا اجمعين ان شاء الله. حنيت له صبيعاتو وهذه هي. زدت حنيت انا تاني، درت مطويره وهذا ما كان. وهذا هو نهاري اللي نهار اليوم. ان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا. وصلنا لنهاية الفيديو. خليني نقول لكم كل عام وانتم بخير، ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية يا رب. ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال، وربي يستجاب دعائنا. مع السلامة.